لله رب العالمين بعدما تبين لي أن المسلمين السنة هم على طريق الحق، فأنا سوف أعلن تسنني إن شاء الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارضى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم ارضى عن سيدنا أبي بكر. أبو بكر أول من يدخل الجنة بعد الأنبياء هو سيدنا أبو بكر الصديق، رحم الله ورضي الله عن سيدنا أبي بكر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. وقال صلى الله عليه وسلم: والله ما طلعت الشمس ولا غربت على أفضل من أبي بكر. وقال عمرو بن العاص: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة. قلت: ثم من؟ قال: أبوها. اللهم ارضى عن سيدنا عمر الفاروق، عمر بن الخطاب. وما أدراكم ما عمر بن الخطاب؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد كان في من كان من قبلكم من بني إسرائيل رجال يكلمون، أي يأتيهم الملائكة تكلمهم. لقد كان في من كان من قبلكم من بني إسرائيل رجال يكلمون، ولو كان أحد من أمتي منهم لكان عمر بن الخطاب. اللهم ارضى عن سيدنا عمر. وما أدراكم ما عمر؟ هو ثاني رجل يدخل الجنة بعد سيدنا أبو بكر. أول من يدخل الجنة سيدنا أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان. وما أدراكم ما عثمان؟ عثمان بن عفان ذو النورين الذي تزوج بنتي رسول الله. ثم علي بن أبي طالب. وما أدراكم ما علي؟ علي أبو سيدا شباب أهل الجنة، الحسن والحسين، رضي الله عن علي ورضي الله عن أبي بكر ورضي الله عن عمر ورضي الله عن عثمان ورضي الله عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، السيدة عائشة. وما أدراكم ما السيدة